السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم هجي اوتو. بحال ديما كنتمنى انكم تكونوا بخير وبصحه جيدة ان شاء الله ملي تكونوا غادي تفرجوا في هذا الفيديو. واللي قبل ما نبداو فيه كنتمنى انكم الا كنتم مازال ما ابونيش تابوناو معنا، وكذلك تفعلوا زر الجرس باش une fois نحطوا شي فيديو ويوصل لكم نتوما الاولين. كذلك اللي عنده شي سؤال، شي ملاحظة، شي اقتراح، شي طوموبيل بغينا ندير عليها شي فيديو، خليو لي كل شيء في التعاليق، راني كنقرا كل شيء وكنحاول كذلك نجاوب على كل شيء. ولا تواصلوا معايا على جميع مواقع التواصل الاجتماعي اللي غادي تبان لكم دابا، فيسبوك اجي اوتو، انستغرام اجي اوتو point officiel، وكذلك تقدروا تزوروا الموقع ديالنا اجيوتو.com الا بغيتوا تعرفوا معلومات اضافية على اي طوموبيل، الاثمنه، les promotions اللي كاينين على كاع الطوموبيلات اللي كاينين في المغرب. فكيف ما قلت لكم تقدروا تزوروا الموقع ديالنا اجيوتو.com. اذا على بركة الله نبداو الفيديو ديالنا اللي كيف ما شفتوا في العنوان. صراحة ما عرفتش واش غادي نقول لكم فيديو على البيجو ريفتر ولا على البرلينغو ولا على هذا الدوبلو اللي معنا اليوم. صراحة كيتشابهوا بزاف بواحد الطريقة غريبة واللي الصراحة ما عجبتنيش. كاين بيناتهم اوجه تشابه ولكن راه كيتشابهوا بزاف ما يمكنش. وكذلك بحكم انهم تابعين لنفس الشركة اللي هي ستيلانتيس، ولكن باش تخرج لي طوموبيلات كيتشابهوا بحال هكا صراحة ما كتعجبش هذه القضية هذه. حتى تقولوا لي انتم شنو بان لكم في هذه القضية لتحت في التعاليق. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله ما غاديش يكون طويل بزاف، غادي نحاول نختصر فيه ال maximum. غادي نشوفوا النسخ اللي عندنا في المغرب، الاثمنه ديالهم، شوية ديال les points forts les points faibles واخا ما باقي ما باينينش بزاف، وكذلك ال sécurité وال confort اللي كاين في الطوموبيل. وان شاء الله غنخليو ال design وداك الشيء حتى نجيبوا الطوموبيله live ونديروا لها فيديو live. الا بغيتوا من طبيعة الحال قولوا لي هذه القضية لتحت ونديبلاص ان شاء الله على قبلكم وندير لكم الفيديو. اذا كيف ما قلت لكم فرا ال design ديال هاد الطوموبيل هادي كيشبه ديال الريفتر وكذلك ديال البرلينغو، كاين بزاف ديال الاوجه اللي ملاقين فيها، وكذلك عندهم نفس ال motorisation، نفس الموتور فيهم كاملين. الطوموبيل اللي معنا اليوم الطول ديالها 4 متر و40 والارتفاع ديالها متر و80 والعرض ديالها متر و84، كتدخل ضمن خانه السيارات اللي deux spaces. صراحة طوموبيلات مديورين للعائلة، الناس اللي عندهم فاميله شوية كبيرة باغيين يسافروا بالطوموبيل، ما باغينش يكونوا مزاحمين بزاف، فالطوموبيله مناسبة لهم وكذلك مديوره للخدمة. certes كاينه واحد ال version فيها اللي هي الفان مديوره غير الخدمة خصيصا، اللور ديالها كامل مخصص باش دير فيه السلعة ديالك. ولكن هذه النسخة هذه اللي كتعتبر les deux spaces وعائليه شوية حتى هي مزيانه، كيف ما قلت لكم تقدر تجمع ما بين العائلة وما بين الخدمة. من ناحية وسائل الامان فبحال ديما كناخذوا النسخة الخاويه. هذه النسخة الخاويه فيها 4 ديال les airbags، فيها aide au freinage d'urgence، وكذلك عندنا anti-démarrage électrique، وعندنا détecteur de sous-gonflage ديال الرويض الا تفشات شي رويضه. ف كتعلمنا الطوموبيل هذه الخاصية هذه يعني منذ سنة 2015 تقريبا، فكاع السيارات ولات كتكون فيهم ضروري تكون فيهم هذه القضية هذه. وكذلك عندنا les phares anti-brouillard. من طبيعة الحال المزيد من المعلومات على هذا الطوموبيل وعلى النسخ اللي كاينين كاملين ما تنساوش تدخلوا لل site ديالنا، راه غادي تلقاو le lien الاولاني اللي كاين في صندوق الوصف، غير تكليكيو عليه يديكم مباشرة باش تشوفوا جميع الخاصيات اللي كاينين في الطوموبيل هذه. ولكن حنا غادي نكملوا من ناحية ال confort. فهاد الطوموبيل ولا النسخة الخاويه فيها ففيها climatisation manuelle، وعندنا كذلك régulateur de vitesse، وعندنا les radars لور باش نبغيو نستاسيونيو، و les vitres كيكونوا القدام électriques. هذا ما كان. من ناحية النسخ اللي عندنا في المغرب، ف المغرب عندنا 3 ديال النسخ زائد واحد جوج النسخ اللي قلت لكم عليهم utilitaires اللي ال coffre ديالهم وكيكونوا مديورين خصيصا غير الخدمة. هاد النسخ هادو ما غاديش ندويو عليهم بزاف، تقدروا تدخلوا تشوفوهم في le site. كيف ما قلت لكم الثمن ديالهم كيبدا تقريبا بواحد 19 مليون. les autres versions عندنا النسخة الاولى هي الفيات دوبلو standard، فيها محرك 1.6 HDI ب4 ديال les cylindres، كيعطينا واحد القوة ديال 92 د الخيل، وكذلك ال puissance fiscale ديالو ولا الضريبة 6 ديال الخيل، boîte à vitesses manuelle ب5 ديال les rapports، وال consommation ديالها هي 6 لتر لكل 100 كيلومتر. زائد ال coffre ديال هاد النسخ هادو السعة ديالو هي 775 يترو، donc coffre مزيان، السعة ديالو مزيانه. بالنسبة للثمن فالثمن انا بيناتنا جاني الثمن غالي غالي بزاف، فالنسخه الخاويه كتبدا ب 22 مليون. قولوا لي انتم شنو بان لكم في هذا الثمن هذا؟ صراحة الثمن جا شوية قاصح. donc النسخة الثانية هي الفانتازيا، فيها الدوبلو فانتازيا، فيها نفس المقومات من ناحية ال motorisation، الاختلاف من ناحية العموريه واحد شوية. الثمن ديالها هو 24 مليون اونس، كما العادة الاثمنه بالدرهم غادي يطلعوا لكم امام كل نسخه. النسخة الثالثة والاخيرة هي ال Anniversary، فالثمن ديالها هو 25 مليون و200. donc هذا ما كان فيما يخص الاثمنه. ندوزو دابا نشوفوا شوية ديال النقاط ولا شوية ديال العيوب والمزايا اللي كيف ما عارفين فيات دوبلو مازال ما كايناش بزاف، يعني باقا ما كدورش بزاف، باقي يلاه بدات ال commercialisation ديالها، donc les retours عليها باقيين شوية ناقصين، بحكم انها كيف ما قلت لكم باقا جديدة في السوق. donc ولكن انا بالنسبة لي كاين جوج الحويجات مخيبين وحويجه وحده مزيانه. الحاجة المزيانه هما نحيدوا من داك الموتور ال 1.3 اللي صراحة كان شوية ناقص، Multijet كان شوية ناقص، ولكن ال 1.6 فيه كان مزيان، بدلوه بهذا الموتور هذا اللي كاين دابا. الحاجة اللي ما عجبتنيش هي انها كتشبه بزاف للريفتر والبرلينغو، ما كاينش واحد الاجتهاد باش يعطيونا شي حاجة شوية مختلفة. وكذلك بالنسبة لي الثمن حتى هو نقطة ضعف كبيرة في الطوموبيل، الثمن شوية غالي، ماشي شوية ولكن كيف ما قلت لكم الثمن ديالها كيبقى غالي. هذا ما كان. نخليو الكماله ديال الفيديو ان شاء الله حتى نديروا الفيديو live ونشوفوا ال design وداك الشيء l'esthétique ديال الطوموبيل. ما تنساوش اللي عنده شي سؤال شي اقتراح يخليهم لي تحت في الطوموبيل، تعطوني وجهه النظر ديالكم على الطوموبيل تحت في les commentaires، وكذلك تواصلوا معنا على جميع مواقع التواصل الاجتماعي اللي غتبان لكم دابا، فيسبوك اجي اوتو، انستغرام اجي اوتو officiel، وتزوروا ال site ديالنا ajiauto.com. والسلام عليكم ورحمة الله.